عليكم حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. متابعيني شلونكم؟ صحة وعافية. هاي هنا راح اسوي معكرونة شوية. هنا عندي راح اسوي شبسي مال باذنجان. طبعا قليت الباذنجان، سويت حلقات شوية فلفل اخضر وطماطة وثوم وبصل. هسه راح اضيفهم عليه المعجون والمي وهم شوية نسوي. اضيف المعكرونة. وارجع لكم حبايبي. هسه حبايب قلبي هاي عندنا استوت المعكرونة، بس عندنا التبسي بعد. وارجع لكم. هسه نضيف المي، ضفنا المي والملح، وهاي عندي التمن هم غاسلته اني. عندنا التمن هم ضفته وضايفه الملح. وارجع لكم حبايب قلبي. قلبي هذا التبسي صار. هسه هنا عندنا التمن، هاي عندنا التمن يعني استوى. لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس حبايبتكم.